صفر، ماكو ولا واحد. يابا صدق كذب، يابا الباب جاي يندق. يمه يمه وينك؟ كرار هسه غالي عوف هاي الطنطنه ويقوم يفتح الباب. يابا الباب جاي يندق. كرار ولك يمه. لا حول الله يا ولد، صدق كذب. ما حد يجاوبني النوب يا ربي، صدق كذب. انا كل شيء ما جاي اشوف، ترى عيوني حرق الصابون. أوه. يكفي عاد كل شوية صايحيني صايحيني صايحيني، يعني ماكو غير بهذا البيت. يكافي، قدر احساس الفنان اللي كله عاطفة ورقة واحساس. كافي كل شوية جايين وقاطعين سلسلة افكاري، قاطعين سلسلة افكاري، يعني ماكو غيري بهذا البيت. شلون راح الزقك بالصابونه؟ يا بد امشي امشي افتح الباب. هاي شلون هذا ما يبطل هاي السوالف؟ امشي افتح الباب. ها هيك احسن لك؟ عود لا تبطل سوالفك. هو هذا قدر الفنان، يضربوهم الجهلة جهله. بس امري لله، انا راح اروح افتح الباب. جيت. خالي ضياء العنيد. داخل. ممزق أنا لا جاه ولا ترف. ادري ميتين خو ما ميتين. ثول مال الثول. خالي ضياء العنيد من رخصتكم انا رايح. تعال ليك، جيبوا لي ماي، سووا لي شاي، امكم وينها صيحوها. متوفرة بالمطبخ، بتجهز الغداء. احبابي انا راح اروح اناديها لكم وارجع هسه. اقول لك يمه، اخوك ضياء العنيد التحفة وصل. ايش قلت؟ اقول لك ليش ما مؤدب؟ خالك هذا اخونا هذا الوحيد. تعال تعال سوي لي شاي وراح اطلع. يلا يا هلا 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 بابا نوري. هلا بخيتي. بعد روحي يما. هلا هلا هلا. وشلونك؟ هلا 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 بيك، هلا بجيتك. ايش عجب؟ ايش عتب؟ ايش جابك؟ ايش دلاك الباب؟ من فوق لك الباب؟ ابنك العاطفي غير. ابن امه دا. اقعد اخوي، اقعد اقعد. شلون خيتي؟ تعال تعال يمه، تعال رجلك. تعال تعال يمه، تفضل هنا. لا هنا تفضل يا اخوي، وخر رجلك. لا لا لا. ايش شلونك؟ والله الحمد لله اخبارك؟ بخير. وين لين هالغبه؟ لا حد شافك، لا حد يعرف اخبارك. ولا كرار وين الشاي؟ ها وقف. يا. وقف وقف وقف. الارضية راح تنكسر. اها. حظ من الدنيا هذا، حظك. ايش ماله هذا؟ اها. تفضل خالي. لا تفضل خالي. والي. تفضل خالي. تفضل خالي. تفضل خالي. ولا تثبت خلنا ناخذ زغلبوت. ايش فاتك؟ ايش فاتك؟ ايه. اي خويا وين لين هاي الغبه؟ هاي ايش بس صار لك؟ لا جاي لا سائل علينا، لا قلت هاي اختي خطيه الوحيدة بركبتها اثنين يتامى، اجي اشوفها اقول شو اخبارها، بس انت ابد لا شوفتني وجهك بعد ولا مريت. والله يا اختي ما يلزمنا عنك غير الشدايد. الا بهاي حقك. وحيل شايل همك وهم ذول اليتامى ولدك. يا سود عليك. فقلت اليوم اللي اجي واشوفكم. تشرف وتنور يا اخويا، يا محلاها من ساعة، عين غطا وعين فراش لك. هو انا جاي بالطريق. إيه. صارت فوتي من يم السوق. ها. لقيت شلون دجاج عرب. لا. دجاج متروس عضلات. عشان. كل دجاجه هالكبر تقولين كيه. ها. فقلت خل اخذ بدي 3 4 5 دجاجات. الخاطر ذول اليتامى خطيه كاسرين قلبي. لا اخويا ليش تكلف روحك؟ شنو هالزحمه؟ تكلف روحك شنو؟ لا وتقول زحمة، خل ياكلون، ما طول خالهم طيب. بيك الخير والبركة خالي. اقول خالي اين الدجاجات؟ اكيد راح بطل برا. كاك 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 والبيش. كافي ولكم فشلتوني. عوفيش منهم خيولون. فالمهم اي. كملت مشي بالسوق. اي. لقيت لك شلون طليان. شو طليان؟ شلون ذا طلع شلون لك ذا شيء. كل طلي هالكبرى. والقصاب خطيه ما يلحق، يذبح ويبيع ويذبح ويبيع، يذبح بعد صار عليه كتل. فقلت خل اجيب فد اربع خمس لشيش احسن ما ضالين بحسره اللحم، وخطيه ذولا يتامى كاسرين قلبي. خالي خالي خالي، لا تبكي هسه، ده ناوشني باسوي الكراعين وانا اصلخهم. كفعت لك كفي، فشلتونا كفعت. فشلتونا شنو؟ لا اخويا لا، ماكو داعي تكلف روحك، شنو هالزحمه؟ يا زحمة، خل ياكلون ما طول خالهم طيب. ماع ماع. يا ستار، وقت بس. عوفهم يا اخويا، خلي يولون، خلي يولون، كمل. اي يا اختي، اكمل لك. ايه. كملت هم قبل للسوق. ايه. شو القالك؟ إيه. القالك البقال. إيه. لقيت لك شلون برتقال. شلون؟ اويلي يابا، كل برتقالة هالكبرها تقولين رقيه. قلت خل اجيب فد اربع خمس صناديق، خطيه الخاطر هذول احسن ما ضالين بحسره الفواكه. خطيه هم يتامى كاسرين قلبي. ويلي على هاليتامى، لو اذبحهم واخلص من عندهم ولا تنسى حاجة قايل لي هاليتامى. خويا لا تكلف روحك. هم قالت تكلف روحك، تكلف روحك شنو؟ خل ياكلون ما طول خالهم طيب. على هالحكي هذا كله انت متغدي؟ لا بشرني. لا خالي، انا غير جيت حتى اتغدى وياكم على الواهس. يتغدى ويانا على الواهي. اقول لك حمودي. خالي. فدوى خالك ما تجيب له خبزه اكلها ويا الشاي، قلب خالك خلصان. امر الله خالي. اي والله اي. مو تدلل خالي، تلك على خبزه. سبع سبع. يا خويا ايه، قلبك يخلص من الفار بالسوق والمسواق اللي جايبه على فادك. اقول خويا ابو نوري. عيني. عاد مسواقه جبته بهاي العلاقة وجيت. لا اخي، هاي مو علاقة مسواق. هاي ملابسي ما شغل وسخة، قلت تغسليهن بطريقك. ملابسه ما شغل اغسلهن بطريقي، تدلل خويا. فدوى.